طب بص بص يا عزه والهار اسود اللي تعال على فاهمك على غير عزه نزلهم يا عم امشي من هنا بقول لك لا جاب لك الشرطه امشي من هنا لا جاب لك الشرطه عارفين هتعملوا ايه ها؟ وانتوا عارفين هتعملوا ايه؟ ماليش دعوه بيكوا يلا وضبوا وضبوا يلا ادري ادري ايوه خد الناحيه الثانيه كده خد دي خد دي كمل كده ايوه اطلب وبابا يعني انا عايز ايه ده ايه ده ايه ده تبقى 10 ايه ده عشان بتعمله ده يا جدع انت هو عايز الدهان انت يا جدع انت يبقى 10 انت جدع انت يا جدع انت اللي بتعمله ده انا استنى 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 ايه قلت لك ما تدهنش حاجه انا وخلاص بعد يا واد يا عم انت خلاص يلا يا عم انت حضرتك هتدفع 250 جنيه وانا ليه 250 ليه بتبوظوا في الشقه ونطلع لكم 250 اللون ده وحش لون ايه لون ايه ده لون ايه اسود على هدايا على دماغك الاسود في حلاقه بتديها اسود الاسود يا عم شيل يا عم ده احدث لون ده لا لا ادهن احدث لون يا عم امشي لحسن بهدلكم انا عبد ودود مين ودود ده بكلم حضرتك الاخت اسكت يا هانم هانم بتتكلم قلت لك اسكت يا هانم هتسكت ولا لا يا هانم اسكت هانم يا عم ما تقولش هانم تن يا عم شيل البتاع ده وامشي من هنا تحب اسيبهم لك يبهدل الدنيا يبهدل الدنيا هكسرهم طب مش تسمعني هكسرهم واكسرك انت كمان قول لي هانم تسكت برضه يا برضك تقول لي هانم تاني انت مجنون انا دهنت ده مش بمزاجي امال يا بمزاج مين اللي قال لي عليه كبابي جارك اللي هنا مين كبابي انت على كباب يا كبابي يا كبابي يا عم علي صوتك يا كبابي يا كبابي هيبص دلو يا كبابي يا كبابي يا كبابي بتنده ليه بند على كبابي مسافر حضرتك طب هو لما مسافر بتخليني انت عليه هنزلك وخلي الناس اذن احنا انت هتمشي من هنا ولا لا خلي الناس ولا لفلك هتنزل لي كده يا هانم يا غلا انت ما تقولش يا هانم انت بني ادم انت كده يا هانم بعدينك بتندق لا باسماء ليه؟ ادهن يا عم حاسب يا جدع انت انا هلف لك والله بس يا جدع انت تعالوا بص بص انت يا طب بص انت بص يا جدع انت والهار اسود اللي تعال على فاهم حاضر على غير عيب نزلهم يا عم امشي من هنا بقول لك لا جاب لك الشرطه امشي من هنا لا جاب لك الشرطه يا عم كده